مرحبا حبايبي، اهلا بكم في كلان ان شاء الله اشوفكم فيديوهات حلوه. لا تنسوا تشتركوا بالقناه، تفعلوا زر الجرس اشوفكم كل جديد. يا جماعه، هو في يوم الفيديو هو فيديو تعديل حساسيه. يا جماعه، انا عدلت حساسيه ال ADS بال gyroscope. يا جماعه، اقسم بالله العظيم اقوى حساسيه بتشوفوها بحياتكم. يعني تخيلوا يا جماعه، هذا الخصم اللي انا تحديته هلا خليته يطلع من ال room. يا جماعه، خليته ينصدم ويطلع من ال room. يعني تخيلوا، عدلت الحساسية وشوفوا ايش صار، وشوفوا كيف الصدمة، وجبتوا اقصاء بسبب الحساسية. اقسم بالله اقوى حساسية بتشوفوها، نفس الحساسية يا جماعة اللي اعطيتكم اياها، بس ايش بفرق يا جماعة؟ انا عدلت بالحساسية ADS. يا جماعة الله انتم بتشوفوا، الله انا بعدل الحساسية ADS، ومشاهدة ممتعة للجميع. Let's go. Dead! Clear! Killed! Cover me! Expired! Nice shot! Killed! Enemy down! Expired! Nice shot! Expired! Nice shot! The blue. Clear! Shot! Nice! Blue team victory!